اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. نوصل اليو اس بي. واو، شكلها تحفة. ساعة بس زي ما تكون كده لمبات نيون، الثواني لون والدقايق لون والساعات لون، ونقدر نخليهم كلهم لون واحد او نخلي الالوان تتغير زي قوس قزح. شكلها جميل جدا، بس الاجمل فيها انك بتركبها بنفسك قطعة قطعة. والله قطعة قطعة. متعة بقى للناس اللي بتحب التركيبات والأشغال اليدوية، وفي الآخر تحصل على التحفة دي. تعالوا نشوف من البداية بتتركب ازاي. يلا بينا نبدأ مع بعضينا. ده الصندوق اللي جالي بالبريد من موقع بنجود. قطع بلاستيك باغ زي ما بيقولوا بس قوي، كمان قطع خشب واضح من الألوان الغامقة إنها قصة ليزر. علبة بلاستيك فيها مسامير، هتنفعني العلبة دي في حاجة الصيد. الفيشة، أيوة، الدواير أو البوردات اللي هتشغلها، وسلك التوصيل تايب سي، وملقاط بلاستيك ارمي. تاني طبقة عندنا قطع الباغ الشفاف أكريليك، محفور عليها الأرقام، لسه هي متغلفة. ودي بقى اللمبات اللي بتنور. دول الأجناب الحديد اللي هتمسك العلبة، ودول بقى قطع الخشب اللي هنعمل بيها العلبة وهنركب عليها وحدات الإضاءة أو الساعة. السهم ده لازم يبقى باصص لفوق عشان التركيب يبقى سليم. بندخل أول حاجة كل المسامير الكبيرة، ونقلب الخشبة، ونبتدي بقى من الشمال لليمين نركب اللمبات أول حاجة، وبعدين الوردة الكاوتش نحطها في المسامير عشان تحمي البوردة من الضغط. بعد الوردات هنركب البلاستيكات دي، وناخد بالنا ان ليها وش من ظهر. لما بتركب صح اللمبات بتكون باينة، لو ركبت العكس اللمبات بتختفي. بعد الجزء ده نركب الجزء البلاستيك اللي بيترصص فيه الأكريليك الشفاف. بعد كده بنربط العواميد مكانها، 4 عواميد، وبعدين قطع تانية من اللي بيترصص فيها الأكريليك، وبقفل عليهم بمسمارين بس مؤقتا. بجيب بقى الأكريليك وابدأ أقشر من عليه الحماية. الأرقام محفورة فيه. لما النور هيضرب من تحت هيبان الرقم نفسه كأنه منور. ونبدأ بقى نرصصهم بالترتيب من 0 لرقم 9. بص، هو طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى ما تنساش تشترك في القناة لو مش مشترك، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، ده دعمكم لينا. وهستنى تعليقكم وتقولوا لي رأيكم ايه في الساعة الغريبة دي. تمام؟ بعد كده قطعة الخشب نركبها، نفك مسمار ونركب الخشبة، ونقفل المسمار، وبعدين نفك المسمار التاني ونربطه، ونقفل بقى مسمارين كمان. متعة والله، شكلها بنت لذينة. بنفس الطريقة هعمل ال5 أجزاء اللي فاضلين واحسب الوقت واقول لكم أخدت قد ايه. 2 hours later. بعد ساعتين وكام دقيقة كنت ركبتهم كلهم. هنبتدي بقى نجهز الوصلات والبوردات. القاعدة اللي من تحت هنركب فيها البوردة، 4 مسامير وبرضه وردات، ونقفل بصواميل. والناحية التانية هنركب الزراير اللي بقدر اتحكم بيهم في الساعة، هظبط الألوان والوقت، كل حاجة. ممتاز كده، ركبنا كله. نجيب بقى الوصلات ونوصل كل حاجة بطريقتها السليمة. البوردة بالزراير، وكل لمبتين يتوصلوا مع بعض، وفي الآخر نوصلهم بالبوردة. نعمل تيست كده. اللعب هايل والله، شكلها تحفة. نجيب بقى الأجناب الحديد ونبدأ نقفل، ونركب الجناب الخشب ونربط بالمسامير ونوصلها تاني ونشوف. واو. ناخد بقى الساعة ونوصلها بالكمبيوتر عشان البرنامج بتاعها أسهل بكتير من الزراير اللي من تحت.
بقدر من البرنامج اغير الارقام طبعا، وبقدر كمان اختار الالوان لو حتى هعمل كل واحدة لون، او اخلي الساعات لون والدقايق لون والثواني لون، او اختار مود ريمبو قوس قزح هيخليها تغير الالوان اوتوماتيك بالعرض. وفي المود العشوائي كل شوية يغير لونهم كلهم. واظبط بقى الساعة AM او PM واقدر اخليهم كلهم لون واحد. بعد ما بظبطها بشيلها بقى من الكمبيوتر واحطها فيشة في احلى مكان. تحفة بنت الايه، شكلها غريب واستمتعت جدا وانا بركبها. هسيب لكم الرابط في وصف الفيديو مع كوبون الخصم، ومنه هتعرفوا السعر، وهسيب لكم كمان باقي التفاصيل اللي بتسألوني عنها. اعتقد ان دي احلى حاجة جات لي من بانجود لحد دلوقتي. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.